نعاود نجاوبوا بسؤال اخر ولاخر مره. الله يرحم الوالدين، كطنجاوه ما تبقاوش كاع تسالوا هذا السؤال هذا. لماذا نتساءل علاش الفريق الاول ديال المدينة اللي الدار ديالو هو الملعب الكبير من دائما ما يلعبش في الملعب الكبير؟ اسقسيوني، اشرحوا لي. حنا كطنجاوه علاش نوضعوا هذا السؤال هذا؟ هذا لا ما يجوزش حتى العقل شي واحد في كازا يتساءل واش الرجاء ولا الوداد يلعبوا في d'honneur. جينا لطنجه كنتسائلوا واش اتحاد طنجه تلعب في الملعب ديالها. علاش؟ انا كنسولكم، علاش كتسول؟ لا، سول، علاش كتسولوا؟ ايوا صافي، علاش كتسولوا؟ ياك هذا campo ديالنا، هذا campo ديالنا، علاش ما نلعبوش فيه؟ انا كنسولكم، home of IRT من دائما، ياك من دائما حنا كنلعبوا في الملعب الكامل. واش عندكم شي معلومات بان شي واحد ما بغاش اتحاد طنجه تلعب تما؟ قولوها لنا، حنا ما خبرناش. واذا كانت عندكم شي معلومات كصح فيدونا بها. donc الله يرحم الوالدين، انا اخر مرة نجاوب على هذا السؤال. هذا ال campo ديالنا، وهذاك ان شاء الله هنلعبوا فيه. ما نقدروش نلعبوا فيه من سبب واحد، هو لانه ما وجدش، كان ما كيتبنى، كان في اشغال، في شي حاجه، ما تلعبش فيه اتحاد طنجه، ما يلعب فيه حتى فريق. ولكن اذا كان داك campo واجد، هذيك الدار ديالنا كطنجه نلعبوا فيها، ولا ما بقينا كنسوا والو كطنجه وكمدينه طنجه وكاتحاد طنجه. خلينا مع السؤال، الله يرحم الوالدين.